وحر قلباه ممن قلبه شدم، ومن لجسمي وحالي عنده سقم. ما لي أكتم حبا قد برى جسدي، وتدعي حب سيف الدولة الأمم. إن كان يجمعنا حب لغرته، فليت أنا بقدر الحب نقتسم. قد زرته وسيوف الهند مغمدة، وقد نظرت إليه والسيوف دم. فكان أحسن خلق الله كلهم، وكان أحسن ما في الأحسن الشيم. فوت العدو الذي يممته ظفر، في طيه أسف في طيه نعم. قد ناب عنك شديد الخوف واصطنعت لك المهابة ما لا تصنع البهم. ألزمت نفسك شيئا ليس يلزمها، ألا يواريهم أرض ولا علم. أكلما رمت جيشا فانفنى هربا، تصرفت بك في آثاره الهمم. عليك هزمهم في كل معترك، وما عليك بهم عار إذا انهزموا. أما ترى ظفرا حلوا سوى ظفر تصافحت فيه بيض الهند واللمم؟ يا أعدل الناس إلا في معاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أعيدها نظرات منك صادقة، أن تحسب الشحم في من شحمه ورم. وما انتفاع أخي الدنيا بناظره، إذا استوت عنده الأنوار والظلم. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. أنام ملء جفوني عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. وجاهل مده في جهله ضحكي، حتى أتته يد فراسة وفم. إذا نظرت نيوب الليث بارزة، فلا تظنن أن الليث يبتسم. ومهجتي من هم صاحبها، أدركتها بجواد ظهره حرم. رجلاه في الركض رجل، واليدان يد، وفعله ما تريد الكف والقدم. ومرهف سرت بين الجحفلين به، حتى ضربت وموج الموت يلتطم. فالخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. صحبت في الفلوات الوحش منفردا، حتى تعجب مني القور والأتم. يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجداننا كل شيء بعدكم عدم. ما كان أخلقنا منكم بتكرمة، لو أن أمركم من أمرنا أمم. إن كان سركم ما قال حاسدنا، فما لجرح إذا أرضاكم ألم. وبيننا لو رعيتم ذات معرفة، إن المعارف في أهل النهى ذمم. كم تطلبون لنا عيبا فيعجزكم، ويكره الله ما تأتون والكرم. ما أبعد العيب والنقصان عن شرفي، أنا الثريا وذاني الشيب والهرم. ليت الغمام الذي عندي صواعقه، يزيلهن إلى من عنده الديم. أرى النوى تقتضيني كل مرحلة، لا تستقل بها الوخادة الرسم. لئن تركنا ضميرا عن ميامننا، ليحدثن لمن ودعتهم ندم. إذا ترحلت عن قوم
وقد قدروا أن لا تفارقهم فالراحلون هم. شر البلاد مكان لا صديق به، وشر ما يكسب الإنسان ما يصم، وشر ما قنصته راحتي قنص، شهب البزاة سواء فيه والرخم. بأي لفظ تقول الشعر زعنفة، تجوز عندك لا عرب ولا عجم. هذا عتابك إلا أنه مقة، قد ضمن الدرة إلا أنه كلف.